السلام عليكم أيها الحضور، السلام على الشهداء وعلى أباء الشهداء وعلى أمهات الشهداء جميعا ورحمة الله وبركاته. وطن به كل الرموز مقيدة، وبه الطغاة، به الرعاع معربدة، ذبحت وعاثت في البلاد فسادها، وإلى سياسة من يبيد مقلده سجنت ولا زالت تواصل جورها، هتكت حرائر شعبها متعمدة، جرحت قلوب الأمهات بحقدها، لا لم تكن يوما لهن مضمدة، كذبت بفاتحها وزيفت المدى، وجرائد الكذب الغبي مغردة، ولها القرود بكل طوع طبلت بالمال والجاه الوفير مزودة. كيف الحوار يتم والظلام قد جعلوا النفوس من المهانة مجهدة؟ كيف الحوار يسير رغم ضياعه وشبابنا وسط السجون مقيدة؟ كيف الحوار يكون خطة مصلح وجميع آراء الشعوب مجمدة؟ لا، لن نحاور من سعى لقتالنا، لغة الحوار مع الكلاب معقدة. كيف الحوار يتم والظلام قد جعلوا النفوس من المهانة مجهدة؟ كيف الحوار يسير رغم ضياعه وشبابنا وسط السجون مقيدة؟ كيف الحوار يكون خطة مصلح وجميع آراء الشعوب مجمدة؟ لا، لن نحاور من سعى لقتالنا، لغة الحوار مع الكلاب معقدة. فاقتل سكوتك فالسكوت تخللك، واطلق سراحك لا تخف فالأمر لك، قل ما تشاء فبالسكوت متاهة، والحر لا يهوى المتاهة لو سلك. جفت ينابيع السكوت وأنت من أهديت للثأر المؤجل جدولك، فخرجت للدوار تعلن ثورة وأثرت إعجاب الكواكب والفلك، ورفعت كفك بالورود مطالبا، والموت ساعتها أتى واستقبلك. أنت السؤال وما لقيت جوابه سببا، ولم أر في المدى من عللك. تهموك مجنونا بثأرك، ما دروا أن الجنون بثأره قد عقلك. سجنوك كي تحيا كعبد صامت، والقيد ألهمك القيام وأشعلك. قد حاولوا أن يسلبوك كرامة، والله في أرض الكرامة سللك. قررت سحق الذل حرا شامخا، يا شعب من نحو الكرامة عجلك. هذا المدى كل المدى عجبي أنا لصمودك الأخاذ، كيف استحملك؟ إسقاط حكم أو تنحي حاكم؟ قل لي بربك أيهم من أذهلك؟ في غارك المكبوت ثأرك الإله بدون وحي أو رسول أو ملك، فرأوك كالصبط الحسين بكربلاء، والشمر جاء إليك بغضا جد لك. ضربوا نساءك والنساء تزينبت، فصرخت عباسا وظالمك انهلك، وكأن قنبرك الشهيد منعم، وكأنه للحور مدحا بجلك. فاعزف مماتك
فاعزف خلودك للملا أغنية ترمي الضياء بعزة فوق الحلك، وافتح مداك بعزة وشهامة قاوم إذا جاء العدو وأقفلك. أنت الإباء وللإباء قداسة والله فيها باختيار خولك، قم لا تخف طالب بحقك عازما، قم كلما جاء الحقود وعرقلك. دع عنك لفظ المستحيل، أما علمت الله يا شعب الصمود تكفلك. فاكسر قيود الصمت وازأر هائجا، واطلق سراحك لا تخف، واطلق سراحك لا تخف، فالأمر لك. ولا بد في كل تأبين سنوي إلى الشهداء أن تكون هنالك كلمة إلى هذا الشعب اللي يحيي ذكرى الشهداء. والله ما يخسر، وكل الشعب منصور دام الوفا يحضر. الثورة ساحل هم بس يلامس الماي، والماي احنا والقوي يثبت في كل راي. اللي ينقلب باراء مرة رايحة جاي ما يخدم الثورة يظل الزلة مصدر. واجبنا نطلع بالعزم نسوان ورجال، نقول حقنا وما نهاب حروب واهوال، لا نصمت وتشمت على سكتتنا عذال. هذا الشهيد بكم يريد اليوم يثأر. لا يحكي واحد عن خطأ صار وبلانه وبس ينتقد، لكن يظل واقف مكانه. نحتاج وقفة وصوت ونأدي الأمانة. ترى الشهيد يسايلك ساعة المحشر، قدمت لك دمي وحياتي وروحي أعطيت، عفت الأهل كلهم لشانك، أمي والبيت، سويت كل شي. أنت لي شنه اللي سويت؟ ظنك علي ترد، ظنك عليه ترد؟ لا والله ما تقدر، ساكت ما تدرش صار، تعتب تالي عالناس. دام انت ما تسعى ولا تمتلك مقياس، خلي السياسة حق اهلها وقوي الاحساس. الاحساس ميت داخلك، لا خير لا شر، دم الشهيد يريد ثورة بداخل نفوس. وانتو مثلكم يا الحضور لترفع الروس، خلنا جميعا عالظلم والظالم ندوس. من نتحد لو قلة تالي نصير أكثر، خلنا نأدي الواجب بوقفتنا كلنا. شنو اللي يصير بيوم لو مرة اعترضنا؟ لو ننسجن، لو ننذبح، لو يجري دمنا. تعتقد اللي استشهد بموته تهور؟ بحميد والمؤمن فدوا الروح والدم، كل منهم بهالموت بيثارة تقدم. لجل الوطن ماتوا قبل، لجل الوطن ماتوا قبل موته تألم، مثل الشهيد اللي رفعنا عيسى قنبر. ما هاب طاغي أبد وما هاب لالام، راح ورفع راس الوطن وراس الاسلام. لجل الشعب تالي انحكم مظلوم باعدام، بالموت والاعدام فيه ظلينا نفخر. لازم شهيد الدين والموطن ذكره، ويحق خذاه الغير تالي ما نخسره. وقفتنا على الحق يا عزيزي اسمى ثورة، وليحي ذكرى الشهداء والله ما يخسر، وليحي ذكرى الشهداء والله ما يخسر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.